السلام عليكم أصدقائي. اليوم موضوعنا حول كيفية تحميل برنامج البي سي ام 600 الخاص بشركة اي بي بي. أول خطوة نروح إلى المتصفح جوجل ونكتب اسم البرنامج مثل ما تلاحظون اي بي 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 سي ام 600 أو آخر إصدار وياها كلمة داونلود. بعدها نختار ال اي بي بي library all categories، نضغط عليها. بعد ما تحمل الصفحة راح تظهر لنا عدة إصدارات مثل ما تلاحظون 2.7 2.8 2.9. نحاول نختار أكثر أو أحدث إصدار نازل باللايبراري، فنضغط على ال BCM 600 2.9 باكج، وراها Open. راح نلاحظ إنه البرنامج بدأ ينزل عندي بهذه الشريط أسفل المتصفح. بما انه اني مسوي تحميل للبرنامج ومنزله راح اكنسله. بعد ما يسوي تحميل البرنامج ويتم تنصيبه راح تفتح عندك الواجهة بهذا الشكل، اللي هو مكون من الفايل والاديت والفيو، اللي تمثل لي شكل النوافذ اللي راح تنعرض خلال البرنامج. مثل ما تلاحظون عندي هسه بس النافذة اوتبوت هي مفتوحة، اذا اضغط عليها راح تختفي مثل ما لاحظت، اختفت جوا. بالفيو ارجعها، اقدر الاوتبوت رجعت. البقية التولز والويندو والهيلب. الهيلب اللي يحتوينا على الابديت مانجر والبي دي اف او المانوال الخاص بالبي سي ام 600 والبقية. الخطوة الثانية الخاصة بتهيئة برنامج البي سي ام 600 هي تحميل الباكج كونكتيفيتي. الباكج كونكتيفيتي هي الحزمة او البرنامج اللي يمكنني من الاتصال بجهاز الحماية حسب إصداره وحسب السيريز الخاصة به. فلتحميل الباكج كونكتيفيتي نروح إلى الهيلب، بعدها نضغط على الأبديت مانجر. بعد ما يفتح عندنا الأبديت مانجر مثل ما نلاحظ حاليا هو يسوي تشيك للكونكت وتشيك للأبديت الموجود داخل البرنامج. ننتظر لحظات. بعد ما كمل عندي التشيك ابديت او سوى كومبليت ابديت، راح نلاحظ انه الابديت الخاصة بالبرنامج البي سي ام 600 والخاص بالكونكتيفيتي باكج كلها نازلة بهاي الواجهة. مثل ما تلاحظون التاريخ مال الابديت هو كله ب 2020. حاليا يهمنا تحميل الكونكتيفيتي باكج الخاصة بربط البرنامج مع جهاز الحماية. مثل ما تلاحظون هنا مجموعة من السيريز الخاصة بالريليات، فحسب احنا احتياجنا نختار مثلا سيريز 615. بعدها نختار الرف 615 لين حاليا مثلا محتاجيه. بعد الضغط تطلع لنا اختيارين، نختار الأول حتى ليكون حجم التحميل كبير. هذا الثاني خاص باليوزر دوكيمنت، يعني التعليمات، وعادة ينزل بشكل بي دي اف. نختار هذا. بعدها نختار داونلود اند انستل، اكسبت، وراها اوكي. ننتظر لحظات، نلاحظ انه حجم الملف هو 31 ميجا. بعد ما يكمل هنا يكتب لي الوقت اللي يستغرق حتى يسوي تحميل. مثل ما تلاحظون بعد ما سوينا داونلود اند انستل، هذه اللي ضغطناها، كمل التحميل والتنصيب. بعدها نضغط كلوز ونرجع إلى البرنامج. نفتح نيو بروجكت اللي هي هاي الورقة create new project، أو من خلال فايل كذلك هم تنفتح عندنا النيو بروجكت من الفايل نيو بروجكت. هنا راح نكتب الاسم مثلا هنا تيست. هذا الديسكربشن إضافة للاسم أو المشروع، تقدر تضيف فد وصف معين خاص بيك. وراها create.
بعد ما سوينا نيو بروجكت او مشروع جديد من خلال فايل او من خلال هذه الورقة البيضاء، راح نبدي الآن نسوي شجرة أو تري بروجكت للمشروع، حتى نسهل أو حتى نقدر نوصل بين جهاز الحماية اللي هسه بهاي حالتنا هو الرف 615 وبرنامج البي سي ام 600. مثل ما راح تلاحظون بهاي الخطوات، أول شي نضغط على اسم البروجكت، كليك يمنى، بعدها نختار نيو، بعد نيو نختار جنرال، وراها سبستيشن. مثل ما تلاحظون نفس الخطوات راح تتكرر. سبستيشن نضغط كليك يمنى، بعدها نختار نيو، وبعدها جنرال، من جنرال نختار الفولتج ليفل، بعدها الفولتج ليفل ايضا نضغط كليك يمنى، وراها نيو، بعدها جنرال وباي. من خلال الباي راح تظهر لنا هنا ايضا نيو، بس خيارات اخرى يعني. من خلال الفيدر اي اي دي اللي هو الخاص بالرف 615 اللي احنا نزلنا الباكج كونكتيفيتي الخاصة به، نختار الرف 615. راح نلاحظ هنا تظهر لنا واجهة. بعد ما ظهرت لنا هذه النافذة اللي تمثل لي طريقة ربط الجهاز الخاص بالوقاية مع البرنامج، هل هو اونلاين ام اوفلاين، وطريقة التعامل معه، هذه الواجهة راح نخصص لها فيديو ونتكلم عنها بالتفصيل لاحقا. الآن نرجع إلى تعريف أو نبذة تعريفية عن التفاصيل الخاصة في برنامج البي سي ام 600. أول واجهة أو أول نافذة تمثل لي الأوبجكت تايب، هذه تمثل لي العناصر اللي تتكون منها البروجكت تري أو شجرة المشروع، اللي دائما تبدي عندنا بالسبستيشن والليفل والباي والاي اي دي جروب. اما الثانية تمثل لي الستاندر المعمول به اللي هو الاي اي سي 6158. اما الفيدر اي ديز هاي تمثل لي الفيدرات او تمثل لي الريليات اللي ننزلها بالكونكتيفيتي باكج، راح تظهر هنا عندنا، واحنا منزلين بس واحد فظهر عندنا الرف 615. اما الواجهة اللي هنا موجودة عندنا اللي هي بروجكت بروبرتيز، تمثل لي الكابشن اللي نضيفه. مثلا احنا هنا ضاغطين على البي، نقدر نضيف فد كلام هنا، او هنا ديسكربشن وصف خاص بالبي، البقية نفس الشيء. اما الاوتبوت هذه تمثل لي التحذيرات والاخطاء اللي ممكن تظهر اثناء التعامل مع برنامج البي سي ام. اما هذا الشريط اللي يتمثل بالادوات اللي ظاهرة امامنا، تمثل لي هاي مثل ما ذكرنا هي لخلق او لانشاء مشروع جديد، هاي لفتح فتح مشروع حافظيه سابقا، هذه قص، لصق او كوبي. هاي تمثل لي اظهار النوافذ، مثلا اذا ضغطنا على الاوبجكت تايب راح تختفي من الشاشة، اما اذا ضغطنا عليها مرة ثانية راح ترجع. هنا هذه اللي تمثل لي الاوتبوت ويندوز، اذا ضغطنا عليها راح تختفي من اسفل الشاشة، نضغط عليها ترجع مرة ثانية. ارجو يكون الشرح واضح ووافي، واكيد في فيديوهات لاحقة راح نتطرق الى معلومات اكثر ان شاء الله. أصدقائي، في نهاية الفيديو لا تنسون الاشتراك، وكذلك اتركوا لنا تعليقاتكم أو استفساراتكم أسفل الفيديو. شكرا جزيلا لكم.